نقدر ندير معاه اللي بغى، لان راجلي حلال ديالي، نقدر ندير معاه جميع زعما اي حاجه اللي بغى نقدر نديرها معاه، لان راجلي حلال احسن ما يمشي عند وحده اخرى، يعني الا مشى عند وحده اخرى تتكنى حرام. بير حاجه لما شرح لي هادشي اللي كيقول راني ما فهمتش، وقبل ما تشرح لي تقول لي داك الموستاج اللي راه بيتك راه كاع ما جا معاك وليتي كتبان قديم. شتي هاد الموستاج هذاك راه كيربيو غير الرجال الا ما كانش اخبارك. اشكون وشكون؟ قولي لي ياك ما مشيتي للسويق عاد الافارقه شكونيتي كتباني بحال بوب مارلي، شو الشعر كيداير؟ درتي الراسطه وما عطيتها ريال وسير تهضر جميله حل الفم. هذا راه سميتو النوك. دابا خلينا من هادشي وقول لي اش كانت كتقول هذيك المراه. انتي انا نشرح لك مزيان ولكن فهمي وحلي معايا عقلك. هذيك واحد الاذاعه تلاقاو بها في الزنقه، قالوا ليها كيفاش خاصك تحافظي على راجلك في الدار وما يخرجش يدير شي حوايج اللي خايبين، اللهم هذوك الخايبين يديرهم في الدار وصافي. سكتيني الله يحفظك، سد لي هذا الموضوع هذا. وانت مالك سكتي غير كمل. اشنو كيفاش؟ والله العظيم ما لقاوش لا غميه بحالي بحال هاد العيالات هادو، والله لا خليتهم يهضروا في الزنقه. شوفي انت تبان ليا في الزنقه تهضري وتباني في الاذاعه راه ما نعقلش عليك، فهمتيني ولا لا؟ وكوني مرا وكوني قاده وكوني مسؤوله. شوف الله يخليك تكايش على الشعور ديالي، راه يلا صيفطوا مع الافارقه وداروا لي داكشي زوين، راه ساعه وانا شاد النوبه على كرسي ديال الوضو وداروا لي واحد فارك الدم قد سيف مازال نقصت منهم، وانا عارفك كاع ما زرك شفار راه دايرهم ليا قد الريدو ونقصت منهم تاما. ابركا ونخص بحال خايفه منك ونضادر تاما خليتهم مع واحد الافارقه جالس حداهم. كنت جبتي معك واحد القرن تا هو من عندهم نيت مدايره ليا الراس بحال تقولي خلويه كضرب الجيتار، الا تلفات وكاع ديرها لي ميش لي ميش مازال تباني بحال شي قاوريه بعدا وتشهابي وتباني بحال دوك اللي كيديروا كليبات. هذاك الشعر اللي فوق من راسك راه كيبان ليا بحال السلوكه معوجين. شي واخا نبان لك بلدي بحال كان انا راه كنفهم في الموضه، هاد المره غنقول لك انا اشنو غادا ديري، فهمتي ولا ما فهمتيش؟ غادي نرجعك برانسيس وبشي حوايج غير بساط وتمن بعد نقولهم لك، خاصك تبقاي طبيعيه. انا بعدا الراجل اقهرتيني وشهمتيني بزاف على كنايه، ما عرفتش كنت كنشوف النهار الاول. ياك ولد خالتي اللي في الطاليه نحتبني وما بغيتش وبغيتك تعذبين، ما كانش عندي العقل. نص النهار وانا في الجوطيه كنتسنى في النوبه ديالي باش نعجبك، نقولها شي كريمه زوينه وانت ما كتعرفش في الرومانسيه.